عليكم؟ كي دايرة صحيحتكم؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيدة وباحوال جيدة ان شاء الله الرحمن الرحيم. فيديو جديد، نهار جديد مع مشتريات الكادوات اللي عاد وصلوني. اليوم قلت علاش لا ما بارطاجيش معكم هاد الكادوات اللي وصلوني. كنتو تشوفوا الفيديو السابق قلت لكم بان راه اختي كانت في الدار وباركنا لها وما ديتش ليها ال cadeau. اليوم عاد وصلني ال cadeau اللي كومونديت عليه وبغيت نبارطاجيه معكم. علاش لا شريت ليها بانيني كبيرة وشريت لها هذاك طوغ ديال الحلوة حيت ما عندهاش، وداكشي اللي ما عندهاش قلنا علاش لا ما نشروش ليها ونديو ليها. ها هو دابا انا غادي نوريه لكم، ها هو هذا الباطوغ ديال الحلوة، هو كانت déjà حلاتهم اختي. هات هانتوما البنات، ها هو باقي يلاه كيوصل، باقي جديد. ها هو البنات باقي بميكتو، ها هو البنات، ها هما ديك دياولو باش كيركبوا هنايا بلا ما نركبهم. ها هما البنات زويون وصغيور نيت، تنقولها بالصحة والراحة. وتكيسي ليه تا هو خسريه اختي، واحد اختي واحد مكرفيس ما كتهلاش في حاجة. هذا بانيني، ها هو باني تا هو كان déjà عندها ولكن كتخسر هي الحاجة ما كتصايب باني. ها هو بانيني كي تشوفوه البنات، ها هو تا هو عاد وصل اليوم. ها هو كي تشوفوه، ها هو moyen ما كبير ما صغير. ها هو كي تشوفوه البنات، تنقول لها بالصحة والراحة وقبلي على ال cadeau ديالنا. المهم البنات كنت كومونديت على هاد العبايات هادو بحال الفراشات، ها هما تا هما عاد وصلوني تا هما اليوم. عندنا واحد المناسبة ان شاء الله الرحمن الرحيم، غادي نشارك معكم هاد المناسبة. من السلام عليكم حتى عليكم السلام. انا وحده ليا وحده لاختي، هادي ديال اختي، هادي ها هي، هادي ديال اختي. هانتوما بحال شكل الفراشات، ها هما. هادي يمكن بحزامها، ها هي زويونه. هانتوما ها هو الحزام ديالها، اللي بغى يدير الحزام يديرو، اللي ما بغاش ها هما. نشوف الحزام صم. هانتوما البنات، ها هو، ها هي حتى دابا نوريها لكم اللي غادي نلبسوها ان شاء الله. ها هي كيجيو بحال شكل الفراشات وعبايات. التوب ديالها زوين، قربي ليا التوب، التوب ديالها كيبري فيها هاد ال truc هنايا، هاد ال truc هنايا زوينين. هادي ديالتي انا عجباتني، ها هي التوب ديالها هذا كيتيرا فيها هاد الفتحات هنا من الجناب، وفي هذاك le truc راه هو في جهة الصدر. هادشي حتى ان شاء الله لابساها البنات، حتى كتلبس عاد تيبان، حتى تتلبسي وتقادي عاد كتبان لك اللبسه كيف دايرة. هادي ما فيها لا حزام لا والو، ما طويلاش حتى هادي من الاحسن ما يداش لا حزام، حيت واخا taille standard كيجي احسن كتجي حتى ديك الحزام ديالها تقدري تستعملها. لا ما غاديش تجي، ما حتى هادي ما يجيش فيها الحزام، من الاحسن تبقى مطلوقه. ها هي البنات فيها القهوي، ما اختكم ضعافت. هادي ما تبينش الضعف حيت taille standard، taille standard كيكون عندها العرض وفيها فصاله مخزنيه، donc زوينة البنات. تشوفوها ان شاء الله راه ملي تكون لابساها وجات مع اللون د وجهها. donc هي اختي، غير هي مختلفة واختي مختلفة، اختي دايزه بالسفيفه من هنايا ديالها والصم، وهذه مفتوحة، هذيك مفتوحة من الجناب وعندها واحد الفتيحه في الصدر. صراحة جات زوينة حيت انا déjà حليتهم. حتى هذا الا شتي الثوب ديالها ثوب بارد و même temps ثوب فيه ال doré، فيه les couleurs زوينين الصراحه. خاصها غير تصلح، حيت كتعرفوا مع شركة التوصيل كتبقى مده طويلة وهي مكمشه. حتى هاد الحزام ديالها صراحة زوين، وراهي فيها deux couleurs صراحه، هذه فيها deux faces، صراحة زوينه. الثوب ديالها كيتجبد، ها نتوما الثوب ديالها. الشكل ديالها مخزن. حتى هي ذهبيه، فيها la couleur ذهبي وديال الحضور الصراحه، حيت فيها هاد اللون هذا ديال الحضور. ايوا تلبسي معاها صناديله ولا بليغة ولا هادو كيتلبسوا معاهم داك البلاغة ديال الصم عاليين. ايوا هادشي اللي كاين البنات، هادو هما الهدايا اللي وصلونا. قول ماشي هدايا، المشتريات، الكادوات ديال اختي غادي نصيفطهم ليها. وهادو اللي وصلونا كوموندينا عليهم وعاد وصلونا اليوم. عندنا واحد المناسبة ان شاء الله الرحمن الرحيم، غنصوروا لكم كل شيء ان شاء الله من الصباح حتى العشية ان شاء الله، التحضيرات وكل شيء غنصوروه لكم. غتكون اجواء في البادية ماشي هنا في المدينه، يعني اجواء البادية كتعرفوها كي تتكون، نشاط تبارك الله وصنع النبي. غاديروا النشاط، الله يكمل على كل وحده والله يسهل على كل وحده اللي تمنات شي حاجة الله يحققها ليها، واللي بغات الذرية الصالحة الله يسهل عليها، واللي باغا النجاح الله يسهل عليها، والله يسهل على الجميع ان شاء الله الرحمن الرحيم. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، فيديو بسيط ظريف وريتكم المشتريات ديالنا. كنتمنى تبارطاجيو مع البنات ومع الاصدقاء و j'aime، ديرونا j'aime. المهم هنا تما نقول لكم بسلامه عليكم وتبقاو على خير وبخير، كنبغيكم بزاف، bye bye. اول حاجة هنايا البنات بدينا بها هي مشينا شرينا اللحم، فصورت معكم كلشي يعني اي حاجة ديال الخطوبة صورتها معكم. هنايا مشينا شفنا اللحم ديال العجل، فخدينا واحد 20 كيلو تقريبا، حيت كانت غير خطوبه صغيرة ماشي خطوبه كبيرة. ان شاء الله حتى العرس عاد ان شاء الله هنا كنحسبوا الفلوس. قلت لكم اي حاجة صراحة درناها صورتها لكم. هنايا يعني مشينا واحد المدينة بعيدة باش جبنا اللحم، لان هذا هو السيد اللي كنثيقوا فيه وديما كنتقداو من عنده. صافي جبنا اللحم في الميكات وداكشي، حطيناه استفناه باش ماما حيدات العظام ديال الحريره وخلات اللحم الملج بوحديتو باش يتخشى في الفريكو، لان هنا كانت باقا شي 3 ايام على الخطوبة. donc وجدنا داكشي على تيساع عاد باش ملي جات الخطوبة بقى غير الطياب، donc ما بقاش بزاف ديال الحوايج. صافي هنا ماما كدير اللحم في الميكات باش تخشيهم في الثلاجة، وداك العظومه حتى هما خلاتهم الحريره. هنايا واحد التقضيه خفيفة، لان هذه غير كيف قلت لكم غير خطوبه صغيرة ماشي عرس ما حتى شي حاجة، غير العائلة من بيناتنا. هنا خدينا 5 يوترو ديال الزيت، انا كنصور لكم حتى هو، وخدينا شي حوايج نيت اللي غادي ينفعونا في الخطبة بحال البصله. خدينا بزاف ديال الحوايج، انا شاركت معكم بزاف ديال الحوايج ومنهم هذا الزيت هذا البنات. نتمنى ان شاء الله ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش انكم ديروا لنا subscribe. فهنا مشينا تقدينا من واحد المتاجر حدانا، واول حاجة خديناها هي التمر، حيت التمر عمرناه بالكركاع وباللوز، واخا كيجيبوا عائلة العريس التمر فضروري العروسة تحط التمر في الاول. عمرنا هاد التمر هذا، درت هاد التمر هذا المعسل شوية يكون قاصح باش يتحل لكم، وعمرته باللوز والكركاع كيف كتشوفوا. هنا راه كتقلت لكم شوية la vidéo باش تبان لكم اي حاجة، زعما ما نفلت لكم حتى شي حاجة، au même temps راني نهضر معكم وانتم تسمعوني ومتبعين الفيديو. فهنايا خدينا هاد النوعية هذه ديال التمر، الصراحة ما عرفتش الاسم ديالها، هو كان صغير بزاف وعذبني الصراحة، ما حليناش مزيان وعذبني صراحة في التعمر، ولكن الحمد لله عائلة العريس جابوا التمر زوين وقديناه مزيان. وصافي هنايا كنا خدينا الاخر ديال اليدين، هاد papier main حتى هو خدينا غير واحد، خدينا 4. وصافي خديت هاد الايفرسلي سيلك ديال الحامض، تينفع الصراحة كل واحد تعطيه السربيته ديالو، كل واحد تعطيه فوطه، فهذا كينفع كتحطيه في الطبلة وكينفع. خدينا هذا ديال اليدين لانه كتعرفوا العروبية والتقاليد ما يمكنش انكم يعني ينوضوا الناس للسقايه ولا شي حاجة، حتى في المدينة يعني كيكونوا جالسين في بلاصتهم وكيدور عليهم الماء والصابون ديال اليدين. صافي البنات هنايا خدينا مطيشه، هذه مطيشه كانت قليله بالنسبة للحريره، لان درنا الحريره غير بيناتنا في الصباح ديال الصباح اللي غتكون فيه الخطوبة درنا الحريره. وهنايا حك مطيشه، خدينا اللوز والكركاع، خدينا غير شوية شوية لان حنا خدينا كيلو ديال التمر، donc وشاط ليا بزاف منهم هاد اللوز وداكشي، شاط ليا بزاف منهم. صافي وزدنا حك مطيشه حتى هو الحريره. هنايا الكركاع، صراحة هاد الكركاع هذا زوين. كنت خديتو عند واحد السيد كيبيع، كيجيبو من جباله، قال لي هذه السلعة ديال جباله. صافي هنا خدينا جوج حكاك من المطيشه، وخدينا الزبدة حتى هي. الزبدة كنا احتاجيناها للدجاج باش نحمروه. وصافي البنات هادشي اللي كاين. نتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش انكم تخليونا les commentaires وديروا لنا subscribe باش نزيدو نتشجعوا اكثر ونزيدو كذلك نعطيكم اكثر. وصراحة الفيديو ديال الخطوبة غادي يعجبكم بزاف، لانه كان فيه داكشي التقاليد ديال الناس البادية، و vraiment كان واعر واعر بزاف. هنا كنوريكم الزبدة اللي خدينا موكادور، وهنايا هادو ديال الطبلة. donc كيهنيوكم من اخر، كتحطوهم فوق الطبلة وكتهناو صافي. ملي كتبغيو تجمعوا كتجمعوها هي والوسخ ديالها حاشاكم. فهنا خدينا الثومه اللي كانت غادي تنفعنا اللحم والدجاج. خدينا واحد نص كيلو ديال الثومه، خدينا غير شوية شوية من الحاجة، لان كيف قلت لكم ما كانش عندنا زعما الناس بزاف. هنا خدينا جيكس باش تغسلوا الماعن مور الخطبة. هنايا الروز، هنايا الشعرية بالنسبة للحريره وصافي. وخدينا شوية ديال الطحين وصافي، هادشي اللي كاين زعما. وخدينا هاد اللقامه ديال السكينجبير، الخرقوم، اللقامه ديال الدجاج وديال اللحم خديناهم. وهنا كنوريكم الروز والثومه الى اخره وصافي. هادشي اللي كاين البنات، زعما ما تقديناش داكشي بزاف. خدينا كنور، خدينا كنور ديال الدجاج، كنور ديال اللحم، خدينا القرفه، شوية ديال القرفه، خدينا السمن، خدينا داك الخرقوم التحميره. واخا داك النوعية ديال الخرقوم صراحة ماشي صحية، ولكن كيعطي اللون فخدينا حتى هو. وخدينا كذلك هاد كنور هذا ديال اللحم وكنور ديال الدجاج، خدينا غير هاد الباكيه باكية. وخدينا داك الزعفران البنات حتى هو، خدينا جوج باكيات صافي. الصراحة جا الطياب غزال، جا كلشي زوين ان شاء الله، كلشي غادي تشوفوه معايا، واكيد الفيديو ان شاء الله غادي ينال الاعجاب ديالكم. هنايا كذلك البنات النعناع حتى هو جبناه، اتاي ضروري منه اتاي، فخدينا النعناع. هنا البصله البنات خدينا شي 17 كيلو ديال البصله، وهنايا القزبر بعدنوس والكرافس بالنسبة للحريره. هنا صافي اللحم راه استفاتو ماما في الثلاجة، قاداتو داتو في الميكات ديالو باش لا غد ليه. الفيديو الثاني ان شاء الله غادي تشوفوا التشرميله ديالو هو والدجاج. جبنا الدجاج لا غد ليه، النهار اللي جبنا فيه اللحم ماشي هو النهار اللي جبنا فيه دابا الدجاج. حنايا راه هانتوما البنات، دابا راه جبنا الدجاج احنا كنغسلوه فيه دابا. هنايا الحامض، كنصور معكم غير لقطات لانه ما عنديش الوقت. هذا الحامض، الماء ديال الحامض غادي نديرو فيه ديال الدجاج. ماما غادي تقاد كلشي الدجاج هنايا كلشي باش نديوه معنا كلشي مقاد. هانتوما تبارك الله الدجاج راه كبير. هنايا راه كاينه شي 30 دجاجه. هنايا الكنيسة، هنا غير الكبده، وكاينه داك الكنيسات والقليب حتى هو كاين وكلشي كاين. هادي ميكه ديال القليب والقليبات والقنايص وصافي. هادشي اللي كاين البنات، ها نتوما خليكم معايا مع التحضيرات. هنا ماما غادي تزيد الماء ديال الحامض، يغسلوا الدجاج مزيان ويعاودوا يغسلوه. ها نتوما ها الحامض. باش يجي تبارك الله هادشي غزال. البارح عمرنا داك التمر مع الكركاع، مع فينا هو ماما التمر مع الكركاع واللوز صافي. ها نتوما التحضيرات ان شاء الله، خليكم معايا باش ندير معكم بزاف ديال الفيديوهات. هذا التمر والكركاع واللوز حنا قاديناه، ها نتوما درنا غير التمر غير صغير وقاديناه. مازال غنمشي نجيب الكاطو كلشي. خليكم معايا ما تزابيوش باش ان شاء الله كلشي تشوفوه معايا. تيغسلوا الدجاج وداكشي ونعاود نصور معكم.